عايزه félicitations، تقدروا تقولوا لنا على التاهل ديالكم لل finale؟ كما شفتوا، الحمد لله، مقابله ما كانت سهله، mais حنا دخلنا عازمين اننا باش نفوزوا، باش نتاهلوا لل finale. هذا هو الهدف ديالنا. تقاتلنا، درنا اللي علينا والكمال على الله، وكنتمناو اننا المقابلة الجاية باش نخليو الكاس ان شاء الله في المغرب، باش نفرحوا الجماهير المغربية ان شاء الله. المستوى ديال الجيش الملكي اللي ظهر به اليوم، واش كان؟ بالنسبة للمستوى، تراجعنا في ال deuxième mi-temps، mais ما استسلمناش، mais كان الهدف ديالنا هو اننا نفوزوا، mais الحمد لله داركنا الموقف. وكما شفتوا، المقابلة راه ما كانت سهله، وكان félicitations البنات اللي تقاتلوا بواحد الروح القتاليه، وال coach وكاع اللي كيساند الجيش الملكي. عزيزه، مرة اخرى les FAR كيقدموا بطوله كبيره. اليوم تاهلتوا لل finale مرة اخرى، malheureusement الجمهور ما كيجيش. شنو ال message للمغاربة باش يجيو يحضروا في هذا ال finale هذا مع TP؟ يعني كنتمناو الجماهير انها ماشي الجماهير العسكريه، mais الجماهير المغربية كاملة انها تجي تساندنا في ال finale باش تعطينا واحد الدافع، واحد القوه، حيت حنا بدون جمهور. حنا تنحبوهم وكنبغيو نهديو لهم ان شاء الله باش يعاونونا باش نخليو هذا الكاس في المغرب، باش ما تضيعش منا.